السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانة؟ اليوم إن شاء الله وبمناسبة هذا الصهد قررت أنني ما نديرش شي حاجة سخونة. غادي ندير واحد تشيز كيك زوينة بزاف، تتجي باردة ما كنحتاجوش فيها الفران نهائيا، وتتجي زوينة في المذاق ديالها، فيها واحد الكريمة سبيسيال. غادي نحتاج ليها اول حاجه على بركه الله الطبقه الاولى. غادي نحتاج البسكوي، ها هو درته في الطحان، بغيت نوريه لكم عادي ان شاء الله نطحنو. احتاجيت ليه واحد 3 الباكيات ديال جولدن، وتيبقى لكم عاود حسب الرغبه، كاين اللي تيبغي بسكوي ديال ماريا او لا انواع اخرى، وممكن ديروا معاه واحد الباكيه ديال مومو، بسكوي ديال مومو، ها هو نوريه لكم، او لا اوريو على حسب المتوفر، وواحد المعلقه ديال نيدو، معلقه كبيره ديال نيدو، تتبقى اختياريه فقط. وبالنسبه للطبقه الاولى غادي نطحن هذا البسكوي، وغادي نزيد عليه واحد 2 معالق كبار اولا 4 كاس ديال الزبده، 4 كاس ما عامرش، على حسب. انا غادي نبقى نجمع حتى نشوفها تجمعات ليا، هذاك البسكوي ديالي تجمع ليا، عاد ديك الساعات غادي نحبس من الزبده. بالنسبه للطبقه الثانيه غادي نحتاج فيها دانون مسوس، وممكن تستعملوا 2 بيرلي، وعندي 2 معالق كبار ديال نيدو، وعندي 5 ديال كيري مربع، عندي نصف لتر من الحليب، 2 ديال الفلون كراميل صغار، وواحد جولدن، وممكن كيف قلت لكم تبدلوه بنوعيه اخرى، وعندي 100 غرام ديال الشوكولات او 12 قطعه ديال الشوكولات الابيض. بالنسبه للطبقه الثالثه غادي نحتاج فيها واحد اوريو او لا مومو، مهم او لا بسكوي بحال هاد النوعيه هذا على حسب الاذواق، 2 ديال الفلون كراميل، وكاس الا ربع ديال الماء، 2 معالق ديال السكر، وواحد نصف ملعقه سريعه ديال القهوه سريعه الذوبان. نحتاج كذلك واحد الكادر، ها هو انا عندي هذا كيتزاد وكيتنقص. بالنسبه لكم اعزائي غادي تحتاجوا واحد الكادر او لا مول كيتحل ديال 22 سنتيم او لا 24 سنتيم. انا غنستعمل هذا المربع هذا. بالنسبه للبسكوي هانتوما كيف تشوفوا، ها هو طحنته، خليت فيه طريفات، ما لككتوش بزاف، خليته شويه حرش. غادي ندوز دابا باش نعجنو مع الزبده، كيف قلت لكم 4 كاس ديال الزبده هي اللي غادي نحتاجو، وغادي نبقى نخلط بحال هكا حتى نجمع الخليط. ها هي الزبده ديالنا ملي درناها للبسكوي، ها كيفاش ولا. انايا درت هاد الكادر ديالي هنايا، وغادي ندوز ان شاء الله باش نحط هاد البسكوي هذا. كاين اللي تيبغي هاد الطبقات البسكويته تكون غليظه شويه، ممكن يزيد كميه البسكويت. انا ما درتهاش غليظه بزاف. هانتوما كيف تشوفوا، ها هي الطبقه ديال البسكويت. غادي ندوز دابا باش نحضر ان شاء الله هذيك الطبقه الثانيه. اول حاجه غنحتاج لهاد الطبقه الثانيه هي الحليب، نصف لتر من الحليب،
جوج معالق ديال نيدو، جوج معالق كبار ديال نيدو، وفلون كراميل جوج ديال الساشيات، وغادي نحرك مزيان هذا الخليط هذا، وغادي نشعل عليه فوق البوطه. غنحرك مزيان هذاك نيدو مع الفلون والحليب حتى يتجانسوا ليا. من الاحسن نيدو الا كانوا فيه حبيبات صفيوه، غربلوه، عاد ديروه في هذا الحليب. بالنسبه لي انا دوك الكويرات ما بغاوش يتحلوا حتى الاخر، وغادي نصفي الخليط كامل فوق التشيز كيك. بالنسبه للاخوات اللي عندهم بحال هكا الكادر ما عندهمش هذاك المول اللي كيتحل ويتسد عنده لتحت ديالو، من الاحسن ديروا واحد البلاستيك غذائي بحال هكا من التحت باش ملي تبغيو تهزوها في الطبسيل ما تجيكمش صعيبه. انا درت دابا هذا البلاستيك هذا، وممكن ديروه كذلك من الجوانب بحال هكا. انا درت ليه اكتفيت بهذه الطريقه هذه تجيني سهله الا بغيت نهزو ونحطو في الطبسيل. دابا ملي بدا الحليب تيغلى ليا، انايا درت فيه هنايا واحد 5 ديال الكيريات، وغادي نبقاو نحركو باش ما يلصقوش ليا، باش يذوبوا مع داك الحليب. وغادي نضيف كذلك دانون طبيعي مع التحريك طبعا حتى يذوب ليا هذاك الفرماج. عاد غادي نزيد الشوكولات، غادي نضيف كذلك الشوكولات كيف قلت لكم 12 قطعه اولا 100 غرام. وغادي نستمر في التحريك انايا حيت شدت التليفون بيد وحده، غادي نضطر انني نقطع حتى نذوب هذا الخليط هذا. ومباشره من بعد ما يذوب هذا الشوكولات والفرماج غادي نطحنو في مولينكس قبل ما يقسح ليا مباشره. من بعد هذه المرحله باقي سخون. غادي نضيف دابا البسكوي، عفوا نسيتو ما درتوش، ولكن ماشي مشكل اصلا هو حتى الاخير عاد تيتضاف. وغادي نحركو باش يرطب شويه. غادي نستعمل دابا المولينكس باش نطحن هذا الخليط هذا كامل، غادي نخويه ونطحنوه مزيان. وحتى دوك الكويرات اللي قلت لكم ديال نيدو اللي ما تطلقوش ليا راه تطلقوا الحمد لله مع السخونيه. وحتى مع مولينكس غادي فين ما كاينه شي كويره ديال الفرماج اولا الشوكولات ولا البسكوي فراه تتندمج. غادي نخوي بحال هكا صافي، وغادي نطحن دابا الخليط. نمر دابا مباشره ان شاء الله باش غادي نخوي هذا الخليط هذا فوق هذا البسكوي بشويه باش ما يخرج لياش من الجناب، غير بشويه. ومن بعد ملي كيطلق كيبرد شويه كنخشيه في الثلاجه باش ما نخشيهش سخون. غادي نديرو في الثلاجه واحد نصف ساعه حتى يشد فراسو، عاد نزيد الطبقه الثالثه ان شاء الله. ها هو كيف تشوفوا صافي غنخشيه دابا في الثلاجه، ولكن تيبرد شويه عاد غادي نخشيه في الثلاجه. بالنسبه للطبقه الثالثه غادي نحتاج كاس لاروب ديال الماء في كاسرونه، غادي نحتاج جوج ديال الفلون كراميل، الفلون تيبقى اختياري اللي بغى يدير شي نكهه اخرى. انا كنفضل هذا ديال الكراميل.
تشوفوا السكر. ممكن ديروا فلون كبير تيعوض لكم جوج ديال لي فلون صغار، ولا تستعملوش فيه السكر حيت يكون حلو. وغادي ندير كذلك واحد المعلقه كبيره ديال السكر مع نصف ملعقه ديال القهوه سريعه الذوبان. كيف قلت لكم الا درتو فلون كبير ما غاديش تجيروا السكر. وغادي نخلط هذا المزيج مزيان، ها هو كيف كتشوفوا. غنخلطو مزيان، عاد غادي نسال عليه البوطه وغادي نخليه حتى يطلع الغليه بحال الفلون بالحليب تماما. غير يطلع الغليه ديالو صافي نطفيو عليه. ولكن هاد المرحله هادي ما كنديروها حتى تيكون هذاك الفلون شد لينا راسو في الثلاجه شويه، تقريبا واحد ثلث ساعه، باش ملي تنديرو فوقو هاد البسكويت وهاد الطبقه ما تيسيحش لينا وما تيدخلش لينا على الطبقه الثانيه. دابا غادي نشعل على هاد الفلون مع الماء حتى يطلع ونرجع لكم. ها هو الفلون ديالي شد راسو كيف تشوفوا، راه ما خداش الوقت بزاف، تقريبا 10 دقائق ما كملاش كاع. ها هو دابا غادي نستف البسكويت من الفوق ديالو. تيبقى اختياري، ممكن ما ديروهش كاع، اللي ما بغاش ما يديروش صافي. هانتوما شوفوا باش ستفتو انا بهذا الشكل هذا. تيجي الشكل ديالو زوين بزاف، خصوصا ملي تنزيد عليه ديك الطبقه الثالثه. صافي دابا غادي نزيد عليه الطبقه الثالثه، واخا مازال سخونه شويه ولكن ماشي مشكل، ما حدها مازال. هانتوما شوفوا غادي نزيدها من الفوق بحال هكا. صافي غنبقى مع الكميه بشويه بشويه بحال هكا حتى نكملها كامله. نديرها فوق هذا البسكويت هذا، ومن بعد غادي نرجعها ان شاء الله للثلاجه حتى تشد راسها مزيان وتبرد، ونقدمها بالصحه والراحه. نتمنى يكفاني هذا جنيشا. جا كافي، غنحركو دابا شويه. ها هي كيفاش تجي. دابا غادي نكملها ان شاء الله، نقد لها هاد الجناب اللي مازال ما وصلهمش ونديرها في الثلاجه، وملي تبرد نقدمها بالصحه والراحه. ها هي كيفاش غادي تجي. بغيتكم تردوا البال من هذه الطبقه الثالثه. انا راه ما جيتش فين كملت الهضره معكم في الفيديو، بغيت نقد هاد الجنيبات هادو لقيتها صافي جمدات. يعني خاصكم كيف تخويوه بطريقه مرتبه، وكيف تخويوه تقادوا البليصات اللي بقاو خاويين.